مشاهدينا bonsoir، ينعاد عليكم بهالنهار الحلو المبارك، يعني معايدة لكل اللبنانية، لأنه هذا النهار فعلا كثير بيعني لنا وبدق بقلوبنا، وبتمنى أكيد الخير والصحة والبركة للجميع. مساء الخير مدام تريز. bonsoir، كيفك؟ الحمد لله، اشتقنا لك. نحن بالاكثر. تمام الحمد لله. مندوبة وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة، اليوم نحن وياكي رح نتابع سوا ثلاث سحوبات يلي هن اليوم 3 4 و5، صرتوا تعرفوهم مشاهدينا. كرمال هيك إذا بعد ما حضرتوا ورقكم يلا عجلوا جيبوا ورقكم لحتى نبلش ونعرف شو هن أول ثلاث أرقام بأول سحب معنا يومية 3. هات لنشوفها سوا. يلا على ال machine مع أول سحوباتنا لليل لليوم الاثنين، وإن شاء الله كمان بتكون بداية أسبوع كتير حلوة ومباركة مع نهار الحلو. ومنبلش مع الرقم 1. 3 لليومية 3، وآخر رقم بهالسحب يلي ممكن يربحكم جوائز حلوة كمان 3 عن جديد، 1 3 3. إذا اخترتوا هالثلاث أرقام يطلعوا بنفس هذا التسلسل، يعني بتكونوا تكستوا بالدور. بهالحالة المبلغ اللي دفعتوه ضربوه ب 400 مرة، وإذا تكستوا حيلا ما بيهمكم يطلعوا بهذا التسلسل، يطلعوا هالثلاثات وهالواحد بحيلا ترتيب بدكم إياه، المبلغ اللي دفعتوه ضربوه ب 70 مرة. أرقام اليومية 4، خلونا نشوفها سوا. يلا عن جديد على ال machine، 4 طابات 4 أرقام، يا بالدور يا حيلا، انتو اختاروا، المهم تكونوا متكسينها قبل السحب. يلي بعد ما جرب اليومية ولا مرة أنا بشجعكم تجربوها لبكرة. مرقوا على حيلا فرع أو نقطة بيع لل Libanaise des Jeux. ونفس machine اللوتو هي machine اليومية. 4 6 7 0، كثير حلوين. إذا اخترتوا هالأربع أرقام بالدور بنفس هذا الترتيب، المبلغ اللي دفعتوه مثلا 2000 ليرة اضربوها ب 4000 مرة. إذا تكستوا حيلا ما بيهمكم الترتيب، المبلغ يلي دفعتوه مثلا 3000 ليرة اضربوها ب 150، اعملوا دغري ال calcul وبتعرفوا شو بتربحوا. هلا مثل القميص تبعي اليومية 5، هيدي كرمال كل اليومية 5 لليوم. 5 أرقام رح يربحوكم ألوف ملايين، كثير حلو. المهم ربحانين شوفتي، ميرسي بول. وأنا كمان وجودي معكم. أرقام اليومية 5 رح نشوفها سوا هلأ، بعد ثواني قليلة بتظهر كلها سوا لتقلكن إذا أنتم ربحانين اليوم ولا خيرة بغيرها بنقلكن. وبذكركم لازم تربحوا وتصيبوا كل الأرقام لتربحوا اليومية كلها سوا، يعني إن كانت 3 4 أو 5 لازم تصيبوا كل الأرقام. وأرقام اليومية 5 هي 2 8 7 0 وكمان 0، هيدي للدوبلات للي بحبوها. إذا اخترتوا هالخمس أرقام بالدور المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 40000 مرة، وإذا اخترتوا حيلا المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 350 مرة. صار وقت نرجع لعند مدام تريز ومع النتائج. اليوم الاثنين 15 آب 2016، الأرقام الرابحة بالنسبة ليومية 3 1 3 3، يومية 4 4 6 7 0، ويومية 5 2 8 7 0 0. هول إذا أرقام اليوم الاثنين. ميرسي لك مدام تريز، ينعاد عليك. وعليك بالصحة والعافية. مشاهدينا صرتوا تعرفوا من الاثنين للجمعة في ربح كتير حلو مع اليومية، فلاقونا دايما قبل الأخبار بهيدا الوقت مباشرة على الهواء. بس الأهم من هيك، الأهم إن لازم تكسوا تكسوا وراءكم، كان يومية 3 4 5، جربوا حظكم، اسمعوا مني وصدقوني في ربح كل يوم في يوصل لل 120 مليون ليرة لبنانية. انتو حظكم مع اليومية، لأنه كل يوم يومك مع اليومية. هيدا كان كل وقتنا لليوم، بتمنى كتار منكم يكونوا رابحين، وبشوفكم بكرة. باي.